اخيرا دولة اوروبية حيدت الفيزا للمغاربة. الخوت، كيف كتسمعوا، هذا الشيء جديد وهذا الشيء 100%. يلا خرج من الجريدة الرسمية ديال هاد الدولة هذه، حيدت الفيزا للمغاربه. كيف كتسمعوا الخوت، يمكن لك تمشي لاوروبا عن طريق هاد الدولة هذه اللي هي دولة جورجيا. الخوت، غادي نعطيكم اول حاجه غادي نعطيكم كيفاش تخرجوا الفيزا ديالها، حيت الفيزا ديالها ما بقاش شي فيزا، ولات فيزا الكترونية سهله، ماشي بحال الفيزا الالكترونية ديال البانيا ولا ديال شي دولة اخرى. هذه سهل منها بزاف. خدام ولا ما خدامش، عندك 4 المليون غادي تمشي لهاد الدولة هذه. عندك واحد 4 المليون غادي تخرج الفيزا ديالها بكل سهوله، ما تحتاجش منك بزاف د الحوايج. اي واحد عنده هاد الشروط يقدر يمشي بهم لهاد الدولة هذه. غتبعوا معايا مزيان الخوت. هاد الدوله، اول واحد كيخرج فيديو على هاد الدولة هذه، وانا عارف هاد الشيء وتايق في هاد الشيء اللي كنقول الخوت، وهاد الشيء راه من الجريدة الرسمية ديال هاد الدولة هذه. تبعوا معايا المراحل. اول حاجة الخوت، هاد الدولة هذه حيدت الفيزا للمغاربة بوحدهم، ماشي الجزائريين ولا التوانسة ولا شي حاجه. حيدت المغاربة بوحدهم الفيزا، دارت لهم فيزا خاصه، فيزا الكترونيه، ولكن في 15 يوم كتشدها، يعني بلا rendez-vous بلا حتى شي حاجه. اول حاجه، الوثائق كاملين عندي هنا الخوت باش تكونوا عارفين. اول حاجة هي جواز السفر، ثاني حاجة هي الصورة الشخصية ديالك، ثالث حاجة هي دير تذكره ذهاب واياب، رابع حاجة هو دير حجز فندقي او دعوه تكون من شخص تم، رابع حاجه، خامس حاجة هو تامين السفر اللي هو اللي طالع عليه هادشي كامل الخوت. تامين السفر ضروري. وعاد اخر حاجة هي اثبات القدرة ديالك على السفر، يعني انت قادر تسافر وتصرف على راسك في ذاك الدوله، يعني اثبات قدره ماليه. خصك تثبت لهم بلي ان عندك في ال compte شي حاجة د الفلوس. علاش قلت لكم غتحط 3 ولا 4 مليون في ال compte، غتخرج هذيك الوثيقه، ما يطلبوا منك لا bulletin de paie لا خلاص لا CNSS لا حتى شي حاجه. يعني هادو هما الوثائق الرئيسية اللي تدفع بهم، ولكن باش تدفع لها ضروري خصك تدفع لها online. Online الخوت، غادي نخلي لكم ال lien ديالها direct. شوف، ال lien غتلقاوه في اول commentaire وغتلقاوه في ال description في يوتيوب. الخوت، اول commentaire غتلقاو هذاك ال lien، غتبركوا ليها، تدخلوا عملية بعملية بعمليه، داكشي ساهل بزاف. غيقول لك السمية ديالك، كذا كذا كذا. هذا الشيء اللي هنا، هذا الشيء اللي قريت عليكم هنايا، غادي تكتبوه في هذيك المعلومات اللي يعطيكم في هذا ال lien هذا الخوت باش تخرجوا الفيزا ديالكم ساهله و100%. غادي توصلكم PDF ثاني، غتوصلكم غير في الايميل اللي غتعطيوهم، غتوصلكم PDF، هي ورقة فيزا بها غادي تسافر. ما كاين لا اللي شي واحد يتعرض لك في المطار، لا شي واحد تسنى خصك ضروري شي كفيل. ما كاين لا كفيل لا حتى شي حاجه. تمشي عندك الورقة خارجه فيزا بوجهك حمار، غتمشي لديك الدوله، تسارع مع راسك من تما، عرف كيفاش كذا، راه كلشي باين بلا ما نوريكم. اول حاجة غادي نقول لكم الخوت هي خاصكم تمشيو اول حاجة تدخلوا لهذا ال lien هذا. ملي تدخلوا لهذا ال lien غتعمروا الوثائق ديالكم كيف ما غنوريكم بال détail، وغتبعوا معايا حاليا كيفاش تعمروا هاد الشيء هذا. انا غادي نعمر قدامكم الخوت هاد الوثيقة هذه وغادي نتبعوا معايا دقه بدقه. اول حاجة ديروا الاخوان هي ديروا هذاك ال lien ديالكم، غتدخلوا لجوجل، ال lien راه تلقاوه في اول commentaire الخوت، وغديروه هنا copier وغادي ديرو في جوجل، غتطلع لك هاد الصفحة هادي، ها هي باش تاخذ الفيزا الالكترونية ديال دولة جورجيا. الخوت، هادي ما نديروش تقديم الان، غادي نجيو لهنا غنديرو حول التاشيره الالكترونيه. حول التاشيره الالكترونيه، تقرا هادشي هذا، الوثائق اللي مطلوبه منك، المهم هادشي كامل الخوت، وغادي تمشي تقدم بطلب الحصول على تاشيرة الكترونيه. ها هي، تبرك عليها، غتعمر هادشي هذا. انا الا مشيت عمرت هادشي، ضروري خصني نكمل المعلومات باش ما يتبلوكاليش ال système، ال site باش ما يتبلوكاليش، باش ما نلقاش شي مشكل منين نبغي نخرج شي فيزا ولا شي حاجة شي واحد. المهم الخوت، هاد المعلومات هادو راه كتعمروهم. ها هي هنايا، راه دير الدولة ديالك، نتوما ديروا المغرب، غنوريكم كيفاش. واخا انا ما نعمرش. هنايا غدير عادي، ماشي دبلوماسي ولا شي حاجه. الثالثة غادير الزياره، دير السياحه. الرابعة غادي دير تامين السفر، ها هي احصل على تامين السفر. لما كانش عندك غدير احصل على تامين السفر، وغادي تدير تدخل لهذا الموقع هذا باش دير تامين السفر ديالك. ها هو، تاخذ ثاني المعلومات ديالك وتكمل. الا ما عندكش تامين السفر راه ما يقبلولكش تكمل الاجراءات الخوت. ها هو كتخلص اونلاين، ها هي بالتراخيطه غتخلص، ها هي التراخيطه 2.70 اورو. هداك الشيء راه ساهل، يعني ما كاملاش 20 درهم. حدد الفترة ديال التامين وكذا، عاد الوقيته فوقاش انايا غنسافر وكذا. هادشي كامل راه ساهل الخوت باش تكملوا عليه. صافي، احتاجيتو اي حاجة ها هما كيعطيوكم هنايا النماري ديالهم، الايميل ديالهم، كلشي ديالهم الخوت باش تواصلوا معاهم. وصافي، ها كلشي ناضي، ها كلشي ناضي. هنايا غنرجعوا لهذيك الصفحة الرئيسية اللي هي هذه. ملي كدير تامين السفر كيكون عندك صحيح، كدير هذا الكود هذا، ها هو اللي مكتوب هنا بالزرق MKGOF. عندك هادي وكدير عاوتاني هاد الخط هذا وكدير التالي. ملي كدير التالي كيعطيك تدخل ال passeport ديالك، تدخل المسائل ديالك، هذاك الشيء ساهل. كتبع الخطوات، غتبقى متبعهم، غادي تخلص 50 اورو ديالك في الاخر ديال الفيزا، وغادا تخرج لك PDF، حيت يعطيوك هما دير، يعطيوك الخوت دير الايميل ديالك، ومن الايميل ديالك غادي توصلك هذاك PDF. هادشي اللي كاين الخوت، تحياتي لكم والله يسهل عليكم.